كان البحر الأبيض المتوسط هادئاً في تلك الأيام، لكن في الأفق كان ثمة عاصفة قادمة، لا من السماء بل من البحر ذاته. في ربيع عام 1541 أبحر الأسطول الإسباني تحت قيادة الإمبراطور كارلوس الخامس، حاملاً في طياته قوة لا مثيل لها. هدفه كان واضحاً: القضاء على دولة الجزائر، تحطيم قوتها البحرية، وإغلاق بوابة البحر الأبيض المتوسط. لكن الإسبان لم يعرفوا أن الجزائر كانت محصنة أكثر مما يتصورون. ففي قلب هذا البلد الشامخ كان هناك رجل واحد، قائد لا يعرف الخوف، خير الدين بربروس، الذي سيغير مجرى المعركة ويكتب سطوراً جديدة في تاريخ البحر الأبيض المتوسط. كان الأسطول الإسباني يضم حوالي 600 سفينة، أغلبها سفن حربية ضخمة محملة بالجنود والإمدادات. كانت إسبانيا تحت حكم كارلوس الخامس تعد نفسها القوة البحرية الأعظم في العالم، وكانوا يعتقدون أن القضاء على الجزائر سيكون مجرد مسألة وقت. عندما وصل الأسطول الإسباني إلى سواحل الجزائر كانت الأمور تبدو قاتمة. كان عدد الإسبان يفوق عدد الجزائريين بشكل كبير، وكانت السفن الإسبانية ضخمة ومجهزة بأسلحة فتاكة. لكن خير الدين بربروس كان لديه خطة لاختراق القوة الإسبانية. كان يعلم أن المعركة لا تحسم بالقوة فقط، بل بالتكتيك والذكاء. خير الدين بربروس الذي خدم في البحرية العثمانية كان معروفاً ببراعته في البحر. لم يكن يثق في القوة العددية بقدر ما كان يثق في سرعة أسطوله وقوة تكتيكاته البحرية. كان يعلم أن المعركة يجب أن تتم وفقاً لشروطه الخاصة، لا حسب ما يفرضه العدو. وفي صباح يوم المعركة كانت الرياح قد بدأت تهب بقوة، لكن الرياح لم تكن عدواً للجزائريين، بل كانت حليفاً لهم. السفن الجزائرية الأصغر والأسرع كانت تتنقل بين الأمواج كما لو كانت شبحاً في الليل، بينما كانت السفن الإسبانية الضخمة محاصرة في قلب البحر تكافح للتنقل بسبب حجمها الكبير. كان بربروس قد قرر أن أسلوب القتال يجب أن يكون حرب عصابات في البحر. السفن الإسبانية التي كانت تتفوق في الحجم والعدد كانت عاجزة عن التعامل مع تلك الهجمات المفاجئة والمتنقلة. كلما تقدم الأسطول الإسباني نحو السواحل كانت السفن الجزائرية تنقض عليها ثم تختفي بين الأمواج مرة أخرى. مع مرور الوقت بدأت الأمور تتغير. السفن الإسبانية التي كانت في البداية تحتفظ بأفضلية واضحة في العدد أصبحت محاصرة في البحر. الجنود الإسبان كانوا يتعرضون للهجوم المستمر من كل زاوية ومن كل اتجاه، بينما كانت السفن الجزائرية السريعة تختفي وتظهر وكأنها شياطين البحر. وبينما كان الجنود الإسبان في حالة من الفوضى، قام بربروس بنقل المعركة إلى مستوى آخر. كان قد استغل كل نقطة ضعف في الأسطول الإسباني، حيث أجبرهم على الاقتراب من السواحل الجزائرية لتتحول الأرض نفسها إلى ساحة معركة. في النهاية كانت النتيجة حاسمة. الأسطول الإسباني الذي كان يظن أنه قادر على سحق الجزائر بسهولة أصبح محاصراً، فاقداً لقوته وضائعاً في مياه البحر. لقد كان النصر حليف الجزائر بفضل تكتيكات بربروس الرائعة وإصراره الذي لا يقهر. لقد تحولت معركة سيدي فرج من نقطة تهديد خطير إلى نصر غير متوقع. بربروس، الرجل الذي ألهم أجيالاً من المحاربين، أصبح أسطورة في التاريخ.
وعلم العالم أن القوة لا تأتي من العدد فقط، بل من العزيمة والذكاء والشجاعة. معركة سيدي فرج لم تكن مجرد انتصار عسكري، بل كانت لحظة فاصلة في تاريخ الجزائر. بربروس، قائد أسطوري، استطاع أن يحقق ما كان يبدو مستحيلاً. لقد علمنا أن النصر لا يكون بالعدد، بل بالإيمان بقدرتك على الصمود، بالإرادة التي لا تنكسر. اليوم كما في ذلك اليوم تظل الجزائر ترفع رأسها عالياً، وتظل سيدي فرج شاهداً على عظمة شعبها وقوته. معركة سيدي فرج 1541. الجزائر، أرض العزيمة والمجد.